ناس هتسألني هتقول لي ليه المصريين وحشين مع بعض؟ لا، في مصريين جدعان، في ناس محترمة جدا، بس لما هم اتخزوها زي حالاتي كده وما بقوش كانوا نفسهم بعدوا عن مساعدة الناس، بقوا يخافوا يساعدوا حد عشان ما يتخزوهوش تاني. فهمتوا؟ فهو الناس المحترمة كان نفسها وبعيد، اما الناس اللي ظاهرة واللي بتنصب عليك وتقرفك والكلام من ده، الناس ديت هي اللي ظاهرة ليه بقى؟ بيوقعوا الضحايا بتاعتهم. اما الناس المحترمة لا، في ناس كتير محترمة مصريين وعرب، وبس الناس دي كان نفسها بس عشان هي خلاص تعبت من معاملة الناس وبقت تخاف من الناس، فهو وحش حلو لنفسه. انا مش عاوز حاجة منك تاني ولا عاوز اتعامل مع مصريين تاني. فاهم؟ ففي الغربة تعتمد على نفسك وبس. يعني في الغربة تعتمد على نفسك وبس، ما تستنظرش ما تنتظرش حد يساعدك. مفيش حد يقدر يساعدك، لا، انت تتوكل على الله، مالكش الا نفسك وربنا، وكده كده هتقابل ناس كويسه، بس لما يطمنوا لك هيتعاملوا معاك بطبعهم اصلهم. فاهم؟ الناس ديت هتقابلهم هتقابلهم، بس مش على طول، هتقابلهم صدفه وهيقفوا جنبك وهيساعدوك لما يطمنوا ليك. الناس ديت من كتر الوجع، من كتر الخزوق اللي فيها بعدت. فهمتوا؟ دي المشكله في حكايه الناس ليه ما بتساعدش بعض. لا، في ناس بتساعد ورجاله قوي، رجاله جدا، بس هم بقى يخافوا من اي حد، مش اي حد يتعاملوا معاه سواء حلو او وحش. فانت ما تظلمش الناس، في مصريين كويسين جدا. في ماشي، يلا، السلام عليكم.